كل إنسان ينقل عن أهل البيت، ينقل عن الحجة، يصير شنو هذا؟ حجة على الناس. كلامهم كذا. في الآخرة اكو روايات تقول أن الناس تستفيض بنور محمد وآل محمد، بعدين ذول اللي ينقلون لهم نور يستنظمون منهم يا عم اللي يجلسون عليهم، اللي يسمعون من عندهم. سيد مرتضى القزويني شلون يعطيها تفصيل؟ الله إن شاء الله. فالله سبحانه وتعالى ما يخلي حجة للناس عليه. زين ذول اللي الآن يشرحون ويكتبون واللي يسوون واللي بكيفهم، منين جابوا الحجة هذه؟ يعني ما عندنا مواضيع طويلة وهواية عديدة. يعني إذا واحد طلع قال شنو الناس ما تطلع وياه جباينية. واحد يثور والله أنا ثرت، ليش الناس ما تثور؟ غير أنا طالع على الباطل. مو كل باطل لازم عليه ثورة. منو قال لك كل باطل عليه ثورة؟ منو قال لك؟ منو قال لك أنت تتصرف بكيفك؟ منو قال لك؟ يا أخي احنا ما لنا علاقة بيك. ترى هي القضية مو ثورة. أبدا شنو؟ لا، القضية إذن شرعي. أكون عندي إذن شرعي من إمام، من مرجع. شلون يقول الإمام سلام الله عليه؟